تآمروا على ابو عصام المنتجين والمخرجين وقتلوه ورجعوا عيشوه ردوا قتلوه. ضل ابو عصام بذهن الناس، يعني باب الحارة بدون ابو عصام ما بيزبط معهم. وما زبط معهم. المشكلة كمان انا ما عم بزبط الا مع ابو عصام، يعني هلا انا في كلمة هالقد صعب تطلع مني، يعني نحن طالعين. انت كنت الامر الناهي بهيدا العمل. انا ما تزعلي مني يا حريق ابو عصام. انت الامر الناهي كنت فيه. الكاتب مروان قاموك بيقول انه انت كنت تتدخل بكثير قصص وتفاصيل. هذا مو تدخل، هذا وضع طبيعي لاي شيء، انه بالنص وبالممثلين. ايه. وبكذا. مو بس انا، كل فنان بده ينجح بده يكون مسؤول عن كل شيء بالطاوله. ما بتنكر هذا الموضوع؟ مو ما بنكر، هذا وضع طبيعي لمشاركتي، انه مش هو شايف انه هذا الشيء له علاقة ب انه هيدا شغله، بيقول لك هيدي مسؤوليتي، هيدا شغلي على صلاحياته. لا لا، هو شغله بيكتمل مع غيره، شغله ما له طعمه اذا ما في غيره موجود. يعني لو ما انت كان الشغل ولا لا. لا لا، مين قال؟ انا برغي بهالمكنه مثلي مثل غيري، بس البرغي بنحطه بالمكان الصح.